السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين هم مهاجرون مقيمون بالولايات المتحدة الأمريكية، وكذلك الإخوة الذين هم خارج الولايات المتحدة، ونؤكد على الذين هم مقدمون على تأشيرات هجرة للدخول إلى أمريكا. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحباء، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إلى كل من هم يتساءلون ويسألون عن ما هي الدول التي تم تعليق إصدار التأشيرات، ونؤكد على تأشيرات الهجرة لمواطنها للدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، ونؤكد على فيزا هجرة التي تخول للحاصلين عليها أكيد الحصول على الجرين كارد، والتي تعنى بالإقامة الدائمة بطاقة خضراء. سنجيب كما وعدتكم سابقا بأن كل الدول المعنية بهذا القرار الذي هو قيد التنفيذ وهو ساري المفعول والعائد إلى سياسة ترامب لأجل التشديد عن كل ما هو متعلق بالهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وأكيد سبق لي أنني وضحت في برنامج سابق عبر القناة عن السياسة التي نهجها ترامب لأجل تعليق إصدار التأشيرات المتعلقة بالهجرة إلى إشعار آخر. ولأجل معرفة أكثر عن هذه السياسة التي قام أو نهجها الرئيس ترامب بتنفيذ هذا القرار، ممكن لكم العودة للبرنامج عبر القناة. قمت بتنزيله قبل أيام لكي تستفيدوا وتعرفوا أسباب هذا القرار الذي سنصفه بالصادم لتعليق وإيقاف تأشيرات الهجرة إلى إشعار آخر، ونؤكد على لم شمل عائلي وكذلك تأشيرات أخرى تعنى بالهجرة. ونؤكد بأن تأشيرات لغير الهجرة والتي سوف نسميها لكم كالسياحة والزيارة وغيرها، أصحاب هذه التأشيرات والمقدمون عليها هم غير معنيون بهذا التعليق والإيقاف. ممكن لهم العمل على تقديم ملفاتهم، وكذلك ممكن لهم أن تمر مقابلتهم بسلام، وأكيد لن يمنعوا من الحصول على الفيزا يوم المقابلة للدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية، لأنهم مقدمون على تأشيرات لغير الهجرة وتعتبر مؤقتة، عكس التأشيرات الهجرة التي تم تعليق إصدار تأشيراتها لمواطنو البلدان، والتي أكيد تعطي صلاحية للحاصلين عليها لكي يهاجروا ويقيموا إقامة دائمة جرين كارد بطاقة خضراء، هذا للتأكيد. إذن بعدما وضحنا لكم بعض النقاط المهمة التي أعطيت معطياتها بالمختصر عن تعليق التأشيرات الخاصة بالهجرة، أنتقل بكم إلى التساؤل المهم والذي يطرح عن ما هي الدول المعنية بهذا القرار، أي قرار تعليق إصدار التأشيرات الهجرة لمواطنها. وإن شاء الله سوف أسميها لكم يعني دولة بدولة لكي يتبين لكم هل أنتم أكيد معنيون بهذا القرار، أي بقرار تعليق إصدار التأشيرات عنكم بنعم أو لا. وللتأكيد قبل سرد لائحة الدول المعنية بالأمر، نؤكد بأن من ضمن الدول هناك بلدان عربية، وهناك بلدان إفريقية، وهناك بلدان من آسيا، وهناك بلدان أخرى مختلفة الانتماء إلى قارات أخرى. وأغلبية الدول المعنية بالقرار هي تنتسب وتنتمي لقارة إفريقيا، والدول عددها 75 دولة، وهي المعنية بقرار تعليق إصدار التأشيرات هجرة لمواطنوها. ونؤكد بالنسبة للدول التي هي مجدولة، هناك بعض البلدان ممكن أنه أسماؤها سوف نجدها غريبة بعض الشيء عليكم، وسوف نحسبها كجزر. نبدأ بأفغانستان، ألبانيا، الجزائر، أنتيغوا وبرابودا، أرمينيا،
أذربيجان، جزر البهاما، بنغلاديش، باربادوس، بيلاروسيا، بليز، بوتان، البوسنة والهرسك، سانت فرانسيس وجزر غرينادين، سانت كيتس ونيفيس، البرازيل، جمهورية الكونغو الديمقراطية، كمبوديا، الكاميرون، الرأس الأخضر، كولومبيا، كوبا، الدومينيكان، مصر، إريتريا، إثيوبيا، فيجي، غامبيا، جورجيا، غانا، غرينادا، غواتيمالا، غينيا، هايتي، إيران، العراق، ساحل العاج، جامايكا، الأردن، كازاخستان، كوسوفو، الكويت، فيرغيزستان، لاوس، لبنان، ليبيريا، ليبيا، مولدوفا، منغوليا، الجبل الأسود، المغرب، ميانمار، نيبال، نيكاراغوا، نيجيريا، مقدونيا الشمالية، باكستان، جمهورية الكونغو، روسيا، رواندا، سانت لوسيا، السنغال، سيراليون، الصومال، جنوب السودان، سوريا، تنزانيا، تايلاند، توغو، تونس، أوغندا، أوروغواي، أوزبكستان واليمن. إذا بعدما وضحنا لكم الدول المعنية بهذا القرار، أي قرار تعليق إصدار تأشيرات الهجرة لمواطنو البلدان المعنية بالأمر، قد اتضح لنا من الجدول الذي هو أكيد من مصدر موثوق تابع لوزارة الخارجية الأمريكية، بأنه من ضمن هذه الدول أكيد سوف يطرح التساؤل عن البلدان العربية. باللائحة هناك بلدان عربية استقبلت أسئلة من طرف مواطنوها. من ضمن الدول التي هي في الجدول هناك المغرب، مصر، الجزائر، العراق، سوريا، اليمن، تونس، ليبيا، لبنان، الكويت، الأردن، وليبيا، والسودان، والصومال. أكيد هذه الدول هناك من ينتسبون لقارة إفريقيا، وهناك من ينتسبون لقارة آسيا، وهناك من ينتسبون للشرق يعني الأوسط. المهم على العموم بالنسبة لتعليق إصدار التأشيرات لمواطنو هذه الدول، أكيد هو ساري المفعول إلى إشعار آخر. وعندما نقول إشعار آخر فهنا لا يمكننا أن نجزم أو نؤكد متى ممكن أن يتراجع ترامب عن هذا القرار، لأنه حاليا يشتغل على هذا القرار بضوابط، ليس هناك من أيها مستجد. المستجد هو أنه وضحنا لكم بأن إصدار أو تعليق إصدار تأشيرات الهجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية هو متوقف إلى إشعار آخر. وأكيد الدول التي لم نذكر أسماءها يعني في برنامج اليوم أو في التي هي مجدولة، فالدول الأخرى هي غير معنية بهذا الأمر، وأكيد مواطنوها سوف يتحصلوا على الفيزا ويدخلوا إلى الولايات المتحدة الأمريكية، ليس هناك من مشكل. وكذلك بالنسبة للتأشيرات المتعلقة بفيزا سياحة، دراسة، علاج، زيارة إلى غير ذلك، هذه التأشيرات مواطنو البلدان المقدمون عليها ممكن أنهم يتحصلوا على الفيزا بسلام ويدخلوا إلى الولايات المتحدة، لأنهم غير معنيون بهذا القرار. المعنيون بهذا القرار هم الذين مقدمون على تأشيرات كلم الشمل العائلي، كتأشيرات مثلا عمل أو استثمار، إلى غير ذلك من أنواع التأشيرات التي تدخل في صلب فيزا هجرة التي تخول للحاصلين عليها أكيد الحصول على الجرين كارد، والتي تعنى بالإقامة الدائمة. إذن هذا للتأكيد وللتوضيح. إذن بالنسبة للإخوة الذين هم قلقون وحائرون، لا داعي للقلق ولا داعي للحيرة. أكيد هذا قرار صادم عائد للرئيس ترامب، ولكن نستبشر خيرا في القادم من الأيام. ممكن أن ترامب يعود إلى صوابه، ممكن أنه سوف نجد إعادة
النظر في الدول التي تم جدولتها في اللائحة الذي حاليا تشتغل عليها وزارة الخارجية الأمريكية بتنسيق مع السفارة الأمريكية وبتنسيق أكيد مع دوائر ومصالح الهجرة بالولايات المتحدة، سواء لدى ناشونال فيزا سنتر وكذلك لدى مصلحة الهجرة والمواطنة USS. إذن بالنسبة لهذا الإصدار أو تعليق إصدار التأشيرات المتعلقة بالهجرة هو اشتغال منظم لوزارة الخارجية الأمريكية. قام يعني رئيس ترامب للتشديد على هذه الأنواع من التأشيرات لأجل التحري وكذلك لأجل معرفة كل صغيرة وكبيرة على المهاجرون الذين هم مقدمون لعائلتهم، وكذلك يعني تحري وبحث دقيق على المهاجر الذي سوف يدخل عن طريق تأشيرات هجرة. هذا هو السبب الذي جعل الرئيس ترامب يقوم بهذا الإجراء الذي نعتبره صادم، ونتمنى أن لا يظل هذا القرار مستمر ساري المفعول، إنه إذا ظل هذا القرار مستمر أكيد سوف يضر بالعديد من الملفات المقدمة لدى دوائر الهجرة، وأكيد سوف يضر بمن هم محددة مواعيد مقابلتهم. إذن إن شاء الله خير، كل شيء سوف يتضح لنا عما قريب. وأكيد سبق لي أنني وضحت لكم قبل أيام بأنه عند وعدي لكم سوف أتابع كل ما هو مستجد عن هذا القرار العائد لترامب، وسوف أوافيكم بأيها معلومة دقيقة من مصادر موثوقة لكي تكونوا يعني على بينة من أمركم. فقط عليكم أن لا تقلقوا ودعوا الحيرة جانبا، وإن شاء الله الأمور سوف تمر مرور الكرام. هذا الإجراء هو لأجل معرفة مكامن الخطأ الذي قد نجدها في المهاجرون الذين لا يستحقون الحصول على فيزا هجرة، بحكم أن منهم أي البعض منهم ممكن أن يشكل عبئا على الولايات المتحدة الأمريكية من حيث الاقتصاد، أو أنه يضر بالاقتصاد الأمريكي. هذا للتأكيد، وسبق لي أنني وضحت نقاط مهمة طرحت فيها هذا بالتفصيل والشرح المفصل. ممكن لكم العودة إلى برنامج قمت بتنزيله قبل يومين، وسوف تجدوا كل ما تتساءلون وتسألون عنه. إذن نؤكد من جديد، وضحنا لكم الدول 75 دولة. انظروا هل أنتم تنتسبون أو تنتمون إلى هذه الدول، فإن أنكم تنتسبون هذه الدول أكيد أنتم معنيون بإصدار وتعليق التأشيرة المتعلقة بكم، ونؤكد على فيزا هجرة. والإخوة الذين هم طارحون للتساؤل عن التأشيرات لغير الهجرة، أنتم غير معنيون بهذا القرار، أنتم بعيدون كل البعد، وممكن أن إجراءاتكم تتم بخير وسلام وتمر مرور الكرام، ممكن أن لكم تتحصلوا على الفيزا. ونؤكد على الفيز المختلفة لغير الهجرة وتعتبر مؤقتة، ونؤكد بأن هذا القرار بإصدار تأشيرات الهجرة هو قرار ساري المفعول إلى إشعار آخر. وإن شاء الله كما وعدتكم وأعدكم بأنني سوف أوفيكم بكل ما هو جديد إن شاء الله، وأتمنى أن تكونوا في الموعد. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة، محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وإذا لديكم أسئلة ممكن طرحها كتعاليق، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.